الليل أقبل والسماء تدبج، وسراج حبي في العلا يتوهج، وكأن قلبي قد تصدع شمله، ودموعه ملء الجفان تدحرج، وكأن هذه الروح أظلم صبحها، كمدينة الأشباح صارت تزعج، وكم اعتراني ما أحل بعبلة من حر نار بالحشا تتأجج، فيهيجني منها حديث شيق، وتصيبني تلك اللحاظ الدعج، زين الشيوخ ترى بوارق وجهه، نور النبوة ساطع يتبلج، خلق الندى خلقا له فكم ارتوى، منه الغمام وفيضه يتثجج، لزم السراج شيوخه حتى غدا، باب العلوم وللحقيقة مدلج، خبت الشموس إذا تطلع يمنة أو يسرة فهو السراج المبهج، أنى تجارى في العلوم وإنما المفضال في الميدان خلفك أعرج، لما رآه القلب زال شحوبه، وهفت له روحي فهذا المخرج، حتى تكشف ما اعتراني فازدهت بالشيخ روحي للهداية تعرج، حلب بها روحي تعلق وجدها، حلب بها روحي تعلق وجدها، فقفوا على تلك الربوع وعرجوا، فهناك حبي قد أقام بركنها، وبها ليال صفوها لا يمزج، أوقات عمري كالغواني رونقا، أرجو لها بالبين لا تتزوج، لله أيام مضت تجري على لجج الزمان وبالدموع تضرج، يا سيدي يا من ملأت حياتنا حبا وعلما بالصفاء تتوج، علمتنا حب النبي وآله فهو النجاة، وهم بدور تسرج، وزرعت في كل القلوب محمدا روح الوجود وللسعادة معرج، إرث النبوة فقه دين المصطفى بشريعة وحقيقة تتدرج، ألفت أسفار العلوم عظيمة، طيبت في الدنيا قلوبا تلهج، فأبو حنيفة ثم مالك أحمد والشافعي فنعم ذاك المنهج، قد غصت في بحر الحديث دراية حتى تضوع فيه وجه أبلج، قبس من الرحمن كنت سراجنا ولدولة الأرواح دوما تبهج، لازلت خير أب لنا يحنو على قلب البنين وبابه لا يرتج، فانعم مدى الأزمان في حلل الرضا فنداك يهديها وشعري ينسجو.